فكر فيها، في عالم توعى نهار بتكتشف انه عندها مرض بالرغم من حياتها الصحية. انت عم بتجيب المرض على حالك. Keep it clean.